بشجاعة مولاي أبي الفضل العباس. الرواية تقول دخلوا اثنين شايلين راية مولاي أبو فاضل إلى قصر يزيد، مطرزة بالسهام إلا المقبض. سأل يزيد: المن هذا الراية؟ قال له: لأبو فاضل. قال: أبيت اللعنة يا عباس، ما إحساسكم عندما برز هذا الرجل؟ كأني بمولاتي زينب تقف قائلة: يزيد، الغربة لا تنشدها عن إحساسها، زينب تسولف لك بعباسها. الغربة لا تنشدها عن إحساسها، زينب تسولف لك تقول له: جي السفرة ومن برز بالطف اخوي، كفها من ذيالها ومن راسه. تقول له: جدم المطهم ولا لاح التراب، من كثر ما روس ربعك داسه. جدم المطهم ولا لاح التراب، من كثر ما روس ربعك داسه. حفرة وضمت درعها وطاسها، وعشر صابع كلت من وهواسها. ظهور رماية سهامك زرقة، غير الكافل مكسر عليها قواسها. حفرة الغربة لا تنشدها عن احساسها، عم زينب السولف لك بعباسها. تجي السفرة ومن برز بالطف اخوي، كفها من ذيالها ومن راسها. جدم المطهم ولا لاح التراب، من كثر ما روس ربعك داسها. حفرة وضمت خوذها وطاسها، حفرة وضمت درعها وطاسها، وعشر صابع كلت من وهواسها. ظهور رماية سهامك زرقة، غير الكافل مكسر عليها قواسه. نوق برقبهن جرس حقها بسباق، اعظام ربعك مثل صوت اجراسها. تموت حراس الشريعة بلا جروح، شاهد الله السيف اظن ما جاسها. جف يغط بجربته ويترسها ماي، وجف الاخر ظل يغط حراس. جفوفه قبل القطع تستاهل ضريح، فاضل جفوفه قبل القطع تستاهل ضريح. الحسين ايش قد عظيم. حراس الشريعة بلا جروح، شاهد الله السيف ابد ما جاسه. جف يغط بجربته ويترسها ماي، وجف الاخر ظل يغط حراسه. جفوفه قبل القطع تستاهل، جفوفه قبل القطع تستاهل. الحسين ايش قد عظيم، وهاي قدامك اخت عباسه. صدور حره، صدور حره، كل صدور حره، وخاف من ما احكي اموت، وانت مو من دورها ومقياسها. غصور كم ذن قصب ومعون ريح، من تفوت تهس قفا وساسها. قضت خطبتها وملائكة السماء تصيح زينب طيب الله انفاسها.